ايوا ها انتم البنات، كيف ما كتشوفوا الطاوه ديالي هي باقا في الفران، هي طاب تبارك الله كيف ما كتشوفوا مع السلاجات. ها انتم جات غزاله تبارك الله ما شاء الله. نتمنى انها تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، ودائما كيف ما كنقول لكم ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم وبالكومونتيرات الزوينة، وشكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم. ها انتم الحوت راه طاب، ها انتم كيف ما كتشوفوا العافية راه باقي شاعله. ها انتم كيف ما قلت لكم، ها انتم الحوت تبارك الله راه طاب ما شاء الله. ها انتم والبطاطا حتى هي طابت كيف ما شفتوا. ها انتم خيزو. ونتمنى تعجبكم. انا ان شاء الله غادي نخرجها. المغرب ادنات في التلفازه وقريبا ان شاء الله تأذن هنايا. ها انتم.